تنزل السوق عشان تشتري حاجة هتلاقي نفسك صرفت أقل حاجة 1000 جنيه. 1000 جنيه. كنا زمان ننزل السوق عشان نشتري حاجات نطلع ونقول احنا صرفنا قد كده وما بنصرفش غير ال 100 جنيه. دلوقتي تيجي تنزل تصرف شوية حاجات تطلع هتلاقيك نفسك صارف 1000 جنيه. يعني احنا مش عارف، احنا الزمن اللي احنا فيه دون خيال؟ الزمن اللي احنا فيه دون احنا بنحلم؟ ازاي الزمن دون يجي علينا؟ زمن ايه يا جدعان؟ ده الكلام ده من 5 6 سنين. مش معقول الزمن تطور كده واتقلب كده مرة واحدة. في حوالي 5 6 سنين لقينا الدنيا كده بتتغير. من بعد ما كنا بنصرف 100 جنيه مثلا بنطلع نجيب شويه حاجات كده ب 100 جنيه، دلوقتي نصرف ال 1000 جنيه. هتقول لي ازاي 1000 جنيه انت بتأفور؟ اقول لك لا، اقل طبخه انت بتطبخها ب 300 جنيه، ده اقل حاجه بتطبخها بتلاقيك نفسك بتدفع 300 جنيه. يبقى ازاي 300 جنيه وشويه جبن ومش عارف ايه وهوب هوب تلاقي نفسك صرفت ال 1000 جنيه؟ يعني الطعميه بجنيه. الطعميه بجنيه، كنا بنجيب 10 بجنيه، دلوقتي الطعميه الواحده بجنيه. انا في زمن غير الزمن، انا بحلم، انا حاسس ان انا بحلم. العنب ده كان ب 2 جنيه، دلوقتي تلاقي لك مكتوب عليه 40 جنيه و50 جنيه. اقل حاجه، انا بكلمك في اقل حاجات. سبحان الله، ان مش عارف الدنيا دي. انا مش عارف ان انا بحلم، يمكن انا بحلم يا جدعان. حد يفوقني من اللي انا فيه ده. الحاجه كلها بقت ولعت كده بالطريقه دي. الحاجه كلها بقت ولعه كده بالطريقه دي. ازاي؟